السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم بودكاست على البوليتيك في الجزائر. ما كانش هضره على البوليتيك في الجزائر. علاش؟ اليوم انا ندير لكم بودكاست على القتالين والكريمينال في الجزائر. ما قصتهاش كاع حبيبنا. بون باش يكون اتصال ولا كومونيكاسيون بين الشعب والدوله ولا بين الشعب ولي بوليتيسيون سياسيين، لازمنا الخطابات السياسيه، وهذا هو المشكل تاع السياسه تاعنا في الجزائر. باسكو السياسيين عندنا في الجزائر تحسهم يهضروا كلش السلام عليكم يا البطاطا صوف العربيه. ولممارسي الصحة ولممارسي الصحه ريسبيري باش تهضري مليح. الذين يعانون بعض المخدرات الأمراض les cytostatiques, la chimiothérapie. برافو الفرنسي تعرفي تهضريها والعربيه لا جو سي با ولا ماركيتو هاد المخلوقه مي في لافين تاع لا فيديو يتقرا من الورقه بصبوحها تفكرت والو والله فكرتني في صار. نون سولمون السياسيين في الجزائر تسيبهم يقراو من الورقه ويزيد يقراو بصباحهم ويزيد ما يبانوش راهم يقراو ويزيد ما يعرفوش يقراو. والنيميرو 1 تاع السياسيين اللي ما يعرفوش يهضروا العربيه في الجزائر هو عمو سلال. وتقدم مقترحاتها وي فيها والبروبليم وين؟ كي قال مقترحاتها بدا يضحك. ما عرفش ما با ينطق كلمه، طفل صغير يعرف ينطقها. مقترحاتها ما فهمتش علاش الناس كريتيكيو كاع من الفقاقير. سلال رجل ديمقراطي يعرف يهضر مع الناس. يعني واحد تما شيخ زاويه قال لي راهم يقولوا باللي الا كان يروح بوتفليقه الزويه راحوا راح نقولوا تروح لنك تروح لهناك ديمقراطيه. ولكن الا كانوا يقعدوا في النظره هذيك كما كتبتها انا ونقراها لكم. سلال يعرف يكتب باسون دافريل هادي ولا شنو؟ مؤسسة لا تتكلم عندما يجيب الكلام هي مؤسسة بكم. مؤسسة بكمة. مؤسسة لا ترى ضرورة الاتصال هي مؤسسة عمياء. مؤسسة عمياء. مؤسسة تنقصها. خلاص بالله علينا صمتها. هذه الحقيقة. الحقيقة ما تعرفش تهضر عربية، اما بلع فمك ولا هضر بيديك ولا بالإيجاز. عمي سلال شوف راك انت شبابة نخسروها خاطر روحك. هادو هما لي تروا اكس فوندامونتو سور لوكيل فو ديفي اريفي ان سوليسيون. فرونسي الله يبارك الله غير تزهمنا. مي بون ابار اللغة العربية سلال الانسان عبقري هارب من راسو وجبيك. اي هذا راه عالم كبير متخصص في الالكتروجين تاع الهواء ذاك تاع القبار والكاكير ولا هذا راه متخصص. سلال عالم كبير في علم الحشرات وجبيك خو. خنفوسه باش ما تموتش. تشبه خليدة تشبه الخنفوسة. انا دبالي تشبه بلوطو العقرب. لا مي بون ليسونسيال تاع حشرات. لما جا الارهاب البق ما يزغدش. سلال ماشي غير الوزير الاول تاع الجزائر، عنده ثاني موهبه كبيره في الطبخ. انا ماناش حكومة تاع بطاطا تمشي بالتكتوكة تمشي بطاطا يديروها مع التكتوكه؟ ما ظنيتش. ولا نتوما ديروا بطاطا بالتكتوكه هذيك حكايه واحده اخرى. لابد واحد يحرك المرميطه بصفه عامه. المرميطه بصفه عامه والناس تفقلوا وعجبهم الحال. لا هذوك شياتين برك. سلال انسان نازح يقول غير الحق ما يكذبش كاع. تعرف اني كذاب انا؟ لا مش اني كذاب انا لا ماش كذاب. حاشا لله حاشا. ليش امال فين نكذب؟ نخاف من ربي. ما العباد الحمد لله عندنا باش نعيشوا وناكلوا عدة سنوات. كاينه الماكله في هذه شويه. راك تبيعي في حاجه ولا؟ لا تمشي باكش ما تلقاي. وما تاكلوش الخروف بزاف.
الله يبارك سلال يعرف يتحاور مع الشباب، يعرف يتواصل معاهم، يعرف يهضر معاهم. راه عندك كيفاش دير القوميله. والله غير عندي الحمد لله اونفان قريب تخلص بواطه باسينا 5000 مسلال. عندك كيفاش الدراجي. 5 في عينيك. الله يبارك الله يبارك. استغفر الله استغفر الله. هما خير من الاولاد. هما خير منا. فهمتوا دوك علاش غير النساء يخدموا في الجزائر. ومن هنا نستنتج باللي سلال حلاب كبير. سلال عنده موهبه كبيره في الاخراج وفي لي فيلم. ما تخليش نجي كما تاع الوسترن هذاك تيري ولا نتيري كبير. والحاجه اللي ديرونجيني ثاني مع لي بوليتيسيان في الجزائر سي كتسيبهم ما يفهموا والو في الدين. استغفر الله العظيم. ويلعبوها فاهمين. كاين الرب سبحانه هذاك مدير علينا الجمال ويعسينا واحد بواحد. الجمال مجتمع اللي ما يركبش التكوين تاعو على العلوم ما عندوش مستقبل، لكن يقعد في الشعر يقعد في قول اعوذ برب الفلق. قل اعوذ برب الفلق شعر. استغفر الله العظيم. كنت تسقسي ولد صغير تقول له شنو قل اعوذ برب الفلق يقول لك قران ماشي شعر. عمو نقرا لك قل اعوذ برب الفلق. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. صدق الله العظيم. 5000. أقول للمرأة الجزائرية أن التصويت كالصيام أو كالصلاة. استغفر الله العظيم. الجزائرية هي نصف سماء الجزائر. والله يجوز قتله. المرأة هي نصف سماء الله. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله. بورتمالور. مي بيناتنا انا خالده تومي ما نلومهاش. واش وليت لا سي جوست خالده تومي قبل ما تطلع وزير الثقافه كنت تهضر كيما هكذا. Khalida, ministre de la Culture, je ne vous le souhaite pas. Parce que Khalida, sur le plan artistique, elle a pas beaucoup de dons, elle a pas beaucoup de talent. Le président devrait nommer, je sais pas, un grand peintre, un grand écrivain. ومن بعد كي طلعت وزير الثقافه تخلصت علينا هكذا. واش تحبوا؟ هذه هي الثقافه في الجزائر. بون كاين بعض السياسيين تما بصح يعرفوا يهضروا اللغه العربيه ما يضبحوا بزاف باش يكونوا روحهم زعما كونكو يحبوا الوطن ويحبوا العمل ويحبوا الشباب ويخدموا على البلاد. ورحنا نحقق احلام تاع الشباب 54 قررنا. واش كاين دوكا فهموني هذا بنادم ولا بوكيمون؟ حتى الناس اللي يسمعوا الخطاب تاعو راه مخلوعين فيه. والحاجه اللي عجبتني في هذه الجمله قررنا تقدر ديرها في نيمبورت كال فيديو تجي نورمال. قررنا في البوليتيك تاع الجزائر دي فوا تصيب شي ناس ما عندهمش كاع علاقه بالسياسه مي نورمال ما تفهمش كاع كيفاش دخلوا لهذا الدومين. كيما هذا البنادم كان دراب كي تاع المناعي يا بنادي لا نجود دوكا ولا يدير خطابات ويلبس الكوستيم ولا كيما الشيخ عطله. مي بون الشيخ عطله ما نلوموش باسكو او موا قالنا لا فيريتي وقالنا واش كان ناوي. وانا ثاني ما وعدت الشعب. انا قلت لهم الشعب راني رايح. انا قلت لهم عايشين خساره ومترشحين الزكاره وقاصدين الشكاره. وفي الجزائر عندنا مجموعه من الناس واللي اسمهم البرلمانيين وهذا البرلمانيين الخدمه تاعهم يتكلموا على مشاكل الناس. البرلماني يتقاضى مبلغ 25 مليون ودوك انا لما كان يعني نديروا عمليه حسابيه تلقى انه البرلماني الشيء اللي صح له في هذا الاجر ربما 5 ملايين يديرهم في الجيب. ميم اذا صح كنت تخلصي 25 مليون وتبقى لك منها غير 5 ملايين بال 5 ملايين تكفي. الباقي كلهم عندهم وين يروحوا. نعطيك ابسط مثال. اعطيني مثال. عندك تليفون الفاتوره تاع التليفون تجيك في الشهر تجيك 3 ملايين 4 ملايين لانه الناس ما يكلموكش كاع يبيبوا لك وانت تعاود لهم. هذه ابسط شيء يعني. تقول لك راك عيطي بيبي مي بيناتنا خوتي 25 مليون ولا 3 ملايين ولا 4 ملايين نورمالمون البرلماني يروح على جال مشاكل الشعب على جال تطلعات الشعب مش يروح على جال دراهم. ومن هنا نستنتج بلي انت يا طماعه. والحاجه اللي ديرونجيني بزاف في البوليتيك في الجزائر هي الشتاء. بون هنا رانا نشوفوا جماعه تاع بنات راهم يقولوا بونجور مسيو لو بريزيدون. Bonjour messieurs les présidents, bienvenue dans la terre du Maghreb. اللي من راهم يقولوا فيها فرانسوا هولاند البهلول تاع فرنسا. Les Algériens, les Tlemceniens, vous souhaitent. واللي قال علينا هاد الشيء. Monsieur le ministre de l'Intérieur qui va nous quitter peut-être pour aller en Algérie, il en revient, sain et sauf, c'est déjà beaucoup. واش تحبوا؟ هذه هي السياسه في الجزائر يموتوا على الرخص يحبوا لي يرخصهم.
وفي لافيت هاد الفيديو تحبوا لكم تحية الوزارة تاعنا، تحية السياسيين تاعنا، تحية الخنفوسة تاعنا، تحية السلالين، تحية الفقاقير، تحية الوحدة الرابعة الخامسة السابعة نتسنى سماح. وإذا عجبتكم هاد الفيديو بارطاجيوها، وإذا ما عجبتكمش بارطاجيوها، بالك تعجب عمو سلالي، عمو فقاقير، بالك تعجب خنفوسة، وانا وين على بالي. بيس.